بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أهلا وسهلا بكم حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات طبخ وحلويات وقصص البتنية. اليوم إن شاء الله عزيزاتي رايحين نديروا مع بعضنا هذه الكيفية على طريقة المطاعم، واللي هي لا سوب دو بواسون معها الخبز المثوم ولا خبز الثوم، معها ثاني بيوري بنكهة السمك، ومعها ثاني كيفية شوي السمك في الفرن على طريقة المطاعم. طريقة جد سهلة وعملية ثمثم توجد، والبنة ما نحكيش انديري راكي قاعدة في مطعم وتاكلي منه. راح نبداو حبيباتي في الوصفة اولا، ومن بعد راح ندخل في الجزء الثاني للقصة اللي كنت حكيتها لكم في الفيديو اللي فات، وكانت عبارة على جزء اول. اليوم ان شاء الله رايحين نكملوا القصة للاخير، بصح قبلها رايحين نهضروا شويه على المكونات وش رايحه ندير في سوب دو بواسون. اول حاجه حطيت كرافس وحطيت معاه شويه تاع معدنوس، عفوا دبشه، حطيتهم في الكوكوط. ودركا رايحه نبدا نحط عليهم الخضره. يعني هنا الخضره راكي كل وحده واش تحب، كاين مام اللي يديروا فيه الكرنب، كاين اللي يديروا فيه البسباس، كاين كل وحده واش تحب في لاسوب تاعها. انا هنايا رايحه ندير زروديه، ورايحه ندير نص بصله ونص حبه لفت وحبه تاع بطاطا صغيره، 3 حبات تاع سناريه، حبه طماطم، وربع سنات تاع ثوم. ورايحه نتبل بالتوابل اللي رايحين تشوفوهم معايا. ومن بعد رايحه نحط الراس والسرسور كيما نقولوا تاع السمك. انا هنا راني مدايره لا دوراد ومدايره اللو. اللي عندها ثاني الراس كاس ثاني، يعني بزاف انواع تاع الحوت، بصح هي بالراس كاس رايحه تجي ابن وابن. للاسف يعني الحانوت اللي مارفين نشريو عليه الحوت خلصت له راس كاس ما لقيناش، واللي جبت لا دوراد ولو وهكاك وجات بنينه يعني ما شاء الله. حطيت حبيبتي الخضره كامل تاعي كيما شفتوها قطعتها، ودرك رايحه نحط هذا الراس ورايحه نحط معاه السرسور. يعني منقيتهم مليح، غسلتهم مليح مليح، ورايحه نحطهم يطيبوا مع السوب تاعي. وهذوك الفيلي تاع الحوت ولا تاع لا دوراد واللو رايحه من بعد نروح نشويهم بطريقه كيما تاع المطاعم كيما كنت قلت لكم في اول الفيديو. انا هنايا حطيت الحوت كيما راكم تشوفوا، ورايحه دوك ثاني نحط عليه لي زيبيس، واللي هما ملح وفلفل الكحل وشويه تاع كركم، شويه تاع فلفل احمر صباغ، وشويه تاع كمون، الكزبر ثاني. هذو هما التوابل اللي نديرهم فيهم، واللي تحب يعني تزيد تنكه بليزيبيس اللي فيهم البنه تاع الحوت راهم يتباعوا عند الحواته ولا ثاني في لي سوبيرات. رايحه نبدا نحط الماء، يعني كل شي راح نديرو بارد في بارد، غير الماء رايحه نديرو سخون. يعني انا حنمرق بالما سخون، راح ندير حوالي لتر هكاك ونص ولا، ونحطها على النار مدة ربع ساعة حتى ل20 دقيقة، ونحل عليها. وبعد رايحة نرحي كامل الحوايج مع بعضهم ونصفيهم في الصفاية، ونتحصل على لاصوب تاع الحوت. نولي للخبز حبيباتي. الخبز تاعنا رايحة نقطعو كيما راكم تشوفوا رونديلات، ونوجد له التتبيله تاعو اللي هي ثوم. عندي راس كامل تاع ثوم، وعندي ثاني زيت زيتونه، ورايحه ندير عليه الملح وشويه تاع فلفل الكحل وشويه تاع كمون. ومن بعد رايحه نحكم بالبانسو ونشمخ من فوق الخبز تاعي كامل، ونزيد نقلبه، ونزيد ثاني ندهنه من الجهه الثانيه. نحطه في الفور حوالي 5 دقائق حتى ل6 دقائق، يكون ديجا يبس شويه وبدا يتحمر، ومن داخل يبقى لك منكه ومتبل و ميم طون طري. والحوت رايحين تشوفوني ثاني حبيباتي كيف رايحه نديرو، وهو مكتوب، يعني الطريقه تاعو راح تكون مكتوبه. وندخل في القصه تاعي اللي رايحه نكمل الجزء الثاني منها. الصدمه اللي جاتني وانا في دار صاحبتي هي انه راجلي تزوجها عرفي، وراهي حامل منه في الشهر الرابع. رحت معاه لايطاليا، فوتوا شهر العسل، هما كانوا في العسل وانا الاخبر. جاو خاوتي وماما لدار صاحبتي كي سمعوا الزقا والغوات، وعرفوا الطوموبيل تاع راجلي. داوني للسبيطار، خاطش طلعت لي لا طونسيون والسكر، ودخلت في حالة هستيريا. موراها دخلت في حالة اكتئاب حاد. واحد من خاوتي كيعرف الحكاية راح لداري، نوض راجلي وداب عركة كبيرة حتى سلكوهم الجواري. جاب ولادي وجا لدارنا، وراجلي لحق للسبيطار. خويا ضربو بزاف، دارلو سيرتفيكا ب12 يوم، ومن بعد عرف باللي راني كوما. جا باش يطمن عليا، حاوزوه دارنا. موراها بيومين جسمي ما تجاوبش، دخلت في غيبوبة 5 أيام.
المهم فوتت واش كتب ربي في السبيطار، وكانت تجيني طبيبة نفسانية باش تخفف عليا. وصلت لمرحلة كبيرة، كانت ديما تحاول تقويني وتخرجني من القوقعة اللي دخلت فيها. بعد ما خرجت من السبيطار عرفت باللي راجلي تزوج صاحبتي رسمي وراهي تسكن في داري. بعد 5 شهور جا السيد باش يرجعني وقفلوا بابا اخوتي باللي يطلق. في الاول ما بغاش وهددني باللي ما يطلقش، وفي حالة ما طلقته انا يدي لي ولادي. من بعد طلقني وبديت نخمم انا كيفاش راح نعيش. ولادي دراهم النفقة ما يكفوش، ولادي مصروفهم بزاف. بديت نحوس على خدمة في مجال تخصصي ولقيت خدمة ثمثم. عاوني بابا بالعرف تاع صحابه. بديت نخدم كيما كامل الناس، وكي عاد نخرج بزاف وليت ديما نتكروزا صاحبتي ووالديها. وساعات راجلي ثاني كان يجيبها ولا يديها من دار باباها. وليت ثاني دخلت في حالة اكتئاب أخرى. كرالي بابا الدار اللي كان كاري فيها المخبزة وسكن معايا خويا باش منزلش نتلاقى لا صاحبتي لا باباها ولا راجلي. بديت نخمم باللي لازم ندير حاجة تخصني أنا ونطلع بيها ونولي خير منه. سورتو كي عايرني في المحكمة وقال لي شبعتي دراهم وتحواس، جبتك جيعانة اللقمة تسخفي عليها. أنا نطلق ونعيش حياتي وانتي ارجعي تفطري خبز وتتعشي خبز. بقات في خاطري تحرق. أنا عندي هواية تصميم، نحب نرسم ونصمم من صغري. قلت نستغل تصاميمي ونشوف. رحت لواحد في وهران مصمم مشهور وريت له كامل تصاميمي. قلت له باللي عندي الولاد نخدم عليهم، عاوني لي وجه الله. وجهني وقال لي وين نروح باش ندير ديبلوم معتمد ونطور من نفسي. كنت نخدم ونروح ندير التربص تاعي حتى ديت الشهادة ووليت نصمم وهو يبيع لي التصاميم تاعي. راجلي بدل إقامته وخرج للخارج، باع كلش وراح مع العرقبانة تاعو. فاتوا 4 سنين وأنا نخدم في التصميم ونبيع، وثاني نخدم في المؤسسات تاع مجال دراستي. ربي كي يسر الأمور واحد ما يقدر يبدلها. استدعوني باش نصمم لديفيلي مود خاص بثريات إنجلترا. كنت أنا ضمن المجموعة المختارة، ومعايا هذاك السيد المشهور الجزائري اللي عاوني باش كنت نبيع التصاميم تاوعي. كنا من شحال من دولة، عطاوني وش باغيين يديروا في الديفيلي هذاك، وبديت نصمم ونوجد وخايفة لما ننجحش لأنها ضربة عمري وبيها راح نطلع للسما. وصل الوقت ولازم نطلع لباري باش نقدم التصاميم ينفذوهم. رحت مع بابا وماما وأنا نرجف من الخوف وغير ندعي في ربي. وجدوا التصاميم تاعي وخيطوهم. وصل وقت الديفيلي وأنا غير نبكي من الخوف، منيش باغية خيبة أمل أخرى. فات الديفيلي دمود وبداو يطلبونا في التصاميم، واللي نجحت هي أنا وواحدة لبنانية وواحد أمريكي. الحمد لله حققت نجاح وكسرت الدنيا. روحت للجزائر وأول حاجة درتها حبست من المؤسسة اللي كنت خدامة فيها. حسيت باللي كاين اللي يحتاج المنصب هذاك أكثر مني أنا، مادام عندي مدخول يعني ما لازمش نحكم الخدمة اللي خاطيتني. وثاني ما عنديش وقت للخدمة تاع البيروات. شريت دار وتهنيت من الكرا لأثقل كاهل بابا، وشريت طوموبيل وبديت نوسع في تصاميمي ونشارك في المهرجانات الدولية. ثاني اديت ماما وبابا للحج، حجيتهم. خويا واحد انا زوجته ودرت بزاف صوالح الجواريني. حاليا راني بمصنع كبير للألبسة الجاهزة، خدمت فيه كل معارفي وخدمت فيه كل واحد محتاج. الحمد لله حاليا راني بمالي وبمنصبي وبجاهي. تصاميمي حاليا راهي تخرج حتى للخارج ونخرج فيها مام ألبسة جاهزة من المصنع تاعي. الحمد لله درت مشروعي اللي كسرت به الدنيا، وربي سبحانه كان دائما راه واقف معايا، لأنه ربي ما يرضاش بالخيانة، ربي ما يرضاش ثاني بالظلم. وأنا تظلمت بزاف وتغبنت بزاف في حياتي. أما المفاجأة أنه طليقي خسر كامل دراهمه وهبط للجزائر يد للقدام ويد للورا، ما وش لاقي حتى حق الخبز اللي كان يعاير فيا بيه. ما رانيش نتشفى، بصح ضربات ربي واعرين، وكيما دير يجي نهار ويندارلك. كيما عايرني بالفقر راح الزمان ولا حق خبزة ما عندوش. من كثرت لي بريسيون بزاف دخل في عقله ولا مهبول في شوارع وهران. مرة على مرة نديقيزي ونروح نديلو المكتوب اللي كتب الله، ساعة دراهم وساعة ماكلة وساعة لبسة.
ما نمدلوش بزاف دراهم خاطش على بالي بلي راح يسكر بيهم. ما هو عشرة عمر ونعرفه كمان ما نجمش ثاني نسمح فيه مهما يكون. يبقى اب ولادي. الامام هو سمح فيهم وما بحوس يعرف بلي هذوك ولادو. صاحبتي دارت دار في الخارج وتربي في بنتها بالدراهم اللي كتبهم لها طليقي قبل ما تحاوزوا يديه فارغين. انا راني ساكنه في ارقى حي في وهران وهذا كله بفضل ربي سبحانه والاراده تصنع المعجزات. راني مخطوبه حاليا وقريب عرسي. شفت هذه القناه بالصدفه ومالفه نشوف قنوات مغربيه ونسمع الكامل حكايتهم. كي لقيتك بنت بلادي قررت نحكي لك حكايتي باش كل وحده صار لها مشكل في حياتها ما تتوقفش عنده، بالعكس تقوي روحها به وتحقق كامل امنياتها وتعيش حياتها بيدها راجل ما يدنا لها. هذه هي حكايتي، ان شاء الله تدو منها العبره وان شاء الله ربي يصلح الكل وليا. هذه هي حبيباتي القصة اللي كنت ما كملتهاش، كملتها لكم اليوم في الجزء الثاني حبيباتي. وهذه هي الوصفة تاعنا نتاع الحوت ولا لا سوب دو بواسون معاها الخبز المثوم ولا خبز الثوم في الفور اللي يمشي مع لا سوب دائما. وثاني لا بيوري اللي ما كنتش وجدتها قدامكم كنت وجدت البنات لا بيوري هذيك. وجدت البطاطا عادي غليتها ولا شرشمتها ولا فيضتها كل واحد شو يقولها. المهم ومن بعد حطيتها في البيترا. حطيت نص كاس تحليب وحطيت نص كاس تاع لا سوب تاع البواسون اللي كنت طيبتها وخلطت بها البيوري تاعي. زدت لها شويه تاع ثوم وملح فلفل الكحل وشويه تاع فرماج. هذا ما كان حبيباتي تحصلت على هذيك لا بيوري اللي بزاف بنينه. الحوت هذا هو يا البنات. تقدري ثاني حبيبتي انك تديري له الحشوه من داخل ولا التتبيله من داخل وتحطيه على زوج، يعني تقفلي الحوته تاعك وديريها تتشوالك على البصل العادي. ان شاء الله حبيباتي انكم تجربوها راهي بزاف بنينه. وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم.